अज़ान के बाद की दुआ। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि द्दअवति त्ताम्मह अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि द्दअवति त्ताम्मह اللهم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة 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 وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته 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 إنك لا تخلف الميعاد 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 اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد